بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ما شاء الله أديت وجودت. لا نعبد إلا الله. ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله ما شاء الله. نعم فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. ما شاء الله. الله أكبر. أثلجت قلوب المستمعين. ما شاء الله. حلاوة، طراوة، راية. زدنا ما شاء الله. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم. الله ما شاء الله. جميل جدا. جميل أجمل ما شاء الله. وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. الله. نعم جل جلاله. أفلا تعقلون.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم. أيوة أحسنت ما شاء الله، أجمل ما شاء الله، جميل جدا. الله الله، نعم أبدعت، اللهم زيدك. فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الله، تكبير تكبير، ما شاء الله، شرح الله صدرك، الله يبارك فيكم. نعم. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. نعم نعم، ما شاء الله، جميل، اللهم زيدك. وما كان من المشركين. الله الله، وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا. الله، صلوا على النبي، ما شاء الله، يفتح عليك. والله ولي المؤمنين. ما شاء الله، أديت وجودت وأحسنت، اللهم زيدك. نعم زدنا. ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم. يا سلام يا سلام، سلمنا يا رب. وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا
وما كان من المشركين. الله الله، اذكر الله. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا. الله، ما شاء الله، ممتاز مميز. اللهم زيدك. الله الله. والله ولي المؤمنين. طيبين. الله الله. ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم الله. وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. أيوة. نعم نعم. الله. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. الله الله. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. الله الله الله. نعم زدنا. الله يبارك فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله جل جلاله. نعم. عجيب. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. الله الله الله. صلوا على حبيبي صلى الله عليه وسلم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الله الله الله. تكبير.
ما شاء الله. نعم، الله يبارك فيك. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا الله. وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. الله الله الله. فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. ما شاء الله.